طارق رجل سعودي في 30 من عمره، تم تعيينه حديثا في حرس الحدود، وكان موقعه الجديد في برج مراقبة مهجور على الحدود السعودية العراقية. منذ اليوم الأول شعر بشيء غريب. في كل ليلة كان يسمع أصوات غريبة، صراخ مكتوم وطبول تطرق على بعد، لكن لا أثر لأحد. في إحدى الليالي الشتوية الباردة، بينما كان يشعل النار أسفل البرج ليدفئ نفسه، لاحظ عينين تلمعان في الظلام. كلب أسود أكبر من الطبيعي كان يقف قريبا منه، يحدق فيه دون أن يرمش. شعر طارق بالخوف، لكنه استجمع شجاعته وبدأ يقرأ المعوذات بصوت مرتجف. فجأة خرج من الكلب صوت بشري مخيف يقول: اطلع من هالمكان. تجمد الدم في عروق طارق، ركض بأقصى سرعته إلى أعلى البرج، اتصل عبر الراديو بالإدارة مرتجفا يروي لهم ما حدث، لكن الرد جاء ببرود: أنت تتخيل. بعد هذه الليلة لم يتحمل طارق البقاء